نزل. تعال تعال تعال. افتح الباب عالم فتش جوا. افتح ده افتح. دارة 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 بس. اسرع اسرع عالم فتش اسرع. والله ما اعرف، الله وكلش ما اعرف افك يا بنت الحلال. فعل فوق فعل فعل فعل. الساعة الثانية الباب. فوق؟ ايه. جيب شاكوت جيب شاكوت. شاكوك في الشارع وين؟ شاكوت ما في عندك؟ شاكوك في الشارع. جيب شي شاكوت على الفرصة يا. جيب شي شاكوت شاكوت. شاكوت أجيب شاكوت أجيب. والله يعطيك العافية. نزلوا نزلوا. حبيبي نبع. هبل جيبوا مي جيبوا مي عموري مي. انزلوا انزلوا. خلينا زدت القنينة المي. زني خالص زني زني. لف حالك لف حالك. اسرعي ولا تفطسوا جواد اسرعي. لف حالك. ترى المفروض ما تصور. شفتي هدومي الرفعت. يعني ترى احنا بشر مو حيوانات. ده خلاص ده روح روح. حطيها جنب. تعال حط عليهم مي. حط عليهم مي. طلع اولاد صغار اول شيء. اول شيء طلع اولاد صغار.
هدي تعال اطلع خطير. هيك ما تقدري تطلعي، هيك ما تقدري. خذي خذي من هون. انت روحي من بني انت تحت السرير انت. بسم الله. هذه كم واحدة ذا جوا؟ واحدة ذا. طيب من وين انت؟ من العراق؟ أول شيء طالع رجليك نزل. هذه أنا برأو شو محمود اثنين من أين النظرة؟ شركة خطاب اسم الشركة الله وكيش عارف اسم الشركة خطاب بس أي منظمة والله ما أعرف أنا أضرب 5 شغلات من أين كيف لا لسه؟ والله كيف ما تعرف؟ سيارة السيارة لي وأنا شوفير عليها يقولون أصحاب السيارة يعطيكم اسماء أصحاب السيارة بس الله وكيل أنا شوفير عليها يقولوا لي روح مليانة تعرف ما أعرف يلا نروح من رب العالمين شو اسمك؟ مش بعيد اخذ كيف في اتفاق طلعكم؟ اهلي من العراق قالوا إذا قالوا لكم راح تجي سيارة راح تركبوا فيها، أنا شوفير حطكم؟ ما اعرف يعني اهلي هم اللي يتصلون. شو قاعد تشوف؟ سلمان شيلي أنت من وين؟ كلكن قريب؟ أنت يمون؟ كيف اتفاق طلعكم كان؟ طيب هذا هنا صف كان فيها سيارة هذا خذي شوي مني يقول لك سؤال تردين الجواب صح؟